يا هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله صحة ربكم بخير، ربي يحفظكم. ما اطول عليكم بالمقدمة. حبايب قلبي، صعود الدولار الى 170 الف، والله هنا سبب كارثة لوايد ناس، وخاصة هاي الناس الفقراء. زين، اشتاق الناس الفقراء. خلينا نشاهد هذا الفيديو انا وياكم للاخير، ولا تنسون تعطوني رايكم بالفيديو. Let's go. صعد الدولار، صعد ابو قرعه، صعدوه علينا. اليوم الحكومة اللي طلعت جديده، الحكومة حكومة السوداني، بعد ما اجى الحكومة قال راح انزل الدولار، وخاصة الفقراء موجودة هواي بالعراق. هذا ابو قرعه صعد السوق، ابو قرعه دمر السوق، ابو قرعه جوع الناس. خل تسمع الحكومه، وخاصة حكومة السوداني. اليوم ارتفاع الاسعار بسبب هذا الدولار. اليوم الطحين صعد والسكر صعد والزيت صعد وكل شيء صعد والشاي صعد والفاصوليا كلها صعدت. صعدتوا هذا الدولار ودمرتونا. الشعب العراقي عايش على 1000 دينار، شعب جوعان، شعب ما عنده. اليوم الحكومة وخاصة حكومة الكاظمي، تعال شوف الناصريه، تعال شوف الناصريه، ناس جوعانه، ناس ماكله الضيم، ورفعتوا الدولار عليه ب 61. الله يقبل؟ ناس ما عندها منين تجيب. احنا نطالبكم بتنزيل الدولار لان الناس تعبانة وناس جوعانه. ارتفاع الاسعار يوم في محافظة الناصريه وناس جوعانه. الشعب يعني ما عنده، ناس كلها عايشه على 1000، على 500. احنا ناس كسبه، بالنسبة لي انا كسبه، كل شيء يعني باعتنانير يصعد عليه المواد، والله العظيم لا عندي راتب، المواد صعدت علينا، يعني قاعد لا شغل ولا عمل، وين نطوجونها ما ندري. هسه اي محل تروح له ما يبيعك، يقول ما اعرف شنو السوق. احنا نريد من الحكومة المركزية او المحلية شوف تتابع الامور، تنزل للشارع، حكومة السوداني تنزل للشارع، شوف المواطن شنو ايش محتاج، شو يريد المواطن. احنا شو نريد؟ احنا كنا خطار على الدنيا، شو نريد؟ نريد احنا شو الاستقرار السوق، نريد يعني الامور تتعدل، الكمية شوية يعدلوها، الطحين كل شهرين، احنا ما نريد كل شهرين. يعني مثلا ما نقول احنا تجاطون الطحين زين، ترى ما اقول لك احنا مو زين وهاي، لا، طحين زين، بس كل شهرين اكو ناس ما عاد تشتري والله. ياثر علينا اليوم كلش هواي اثر علينا، صار له اسبوع الدولار يوم على يوم قاعد يصعد 2000 3 2000 3 الى ان وصل اليوم 160. كيس الطحين من 38 اليوم ب 41 الف يشترى من التاجر، يوصل لل 50 الطحين، يوصل يعبر لل 60، يعبر لل 60. لا ماكو بيع، لا بيع ولا مشترى. اللي يريد يشتري يشتري له كيلوين، كيلو كيلوين، يقوت روحه بهن يوم كامل يعني.